طيب شباب وبنات وكل اللي قاعد يتابعوني، رجعنا ان شاء الله مكملين مع ال medical physics. راح اشرح ان شاء الله اليوم ال nuclear medicine، okay، physics of nuclear medicine and radiotherapy. وان شاء الله يعني راح اكمل يعني ال radiotherapy وال nuclear medicine وال radiation protection، بدي اكملهن. يعتبر يعني اكو الهن علاقة مع ال X-ray، لانه ال X-ray radiation وهنا هم راح نشتغل radiation، فبشكل عام راح يكون اكو مواضيع مقاربة. اكو مثلا استخدام الوحدات، الوحدات ايضا راح يكون مقاربة، وراح يكون ايضا بال radiation او ال radiotherapy راح يكون اكو، يعني راح نتكلم اليوم ان شاء الله عن ال X-ray. ولكن انا اللي راح اسويه، شنو اللي راح اسويه؟ هو راح اعتبر ال nuclear medicine عبارة عن محاضرة وال radiotherapy عبارة عن محاضرة ثانية. والسبب في هذا أول شي حتى تكون المحاضرة، تكون الفيديو قليل عليكم، وبنفس الوقت حتى يكون يعني كل شيء منظم، انه هاي nuclear medicine وهاي radiotherapy، كل واحدة فيديو. وبنفس الوقت انه اكو سبب ثالث اللي هو انه الفرق، اكو فرق بين ال nuclear medicine وال radiotherapy، حتى يعني تقدرون تميزون، لان كل واحد فيديو منفصل حتى تقدرون تميزون ما بيناتهم. طيب، نجي اول شي ال radioactivity. radioactivity، راح نشرح شنو هي ال radioactivity. احنا بهاي المحاضرة اللي هي راح تكون مال ال nuclear medicine فقط، قاعد نحكي عن نوع او field، مجال من ال medicine اللي هو ال nuclear medicine. ال nuclear medicine يستخدم للتشخيص. هذا السبب اللي خلاني أنه أفصل بين ال radiotherapy وال nuclear medicine. أحد الأسباب أنه ال nuclear medicine يستخدم للتشخيص، بينما ال radiotherapy، يعني من أقول ال nuclear medicine لازم يجي ببالي أنه أنا قاعد أشخص، وهسه راح نفهم بعدين شلون. ولكن من أقول ال radiotherapy لازم يجي ببالي إنه أنا قاعد أسوي؟ قاعد أعالج، لأن أكو already أكو therapy بالموضوع، فقاعد أعالج. طيب، نجي هسه حتى نفهم كل أبعاد الموضوع، نجي نتسلسل بالمواضيع على حسب ترتيب الملزمة، وراح أتبع نفس النظام اللي اتبعته مع كل الملازم لحد الآن. طيب، radioactivity is the property، يعني عبارة عن ميزة، okay، of some natural elements. اكو مواد طبيعية، اكو عناصر طبيعية الها ميزة اللي هي ال radiotherapy. طيب، شنو هي هاي ال radiotherapy؟ that have unstable nuclei، اللي هي معناتها أنوية، nucleus نواة، nuclei أنوية، جمع نواة، غير مستقرة، which disintegrate. disintegrate معناتها شنو؟ معناتها تنحل، to emit، حتى تبعث، various rays. emit معناتها تبعث، تعطي إشعاع، okay، تبعث إشعاع. emit تبعث إشعاع، emission إشعاع، انبعاث، okay. طيب، disintegrate شنو معناتها؟ النواة، النواة ايش راح يصير بيها النواة؟ النواة راح تتكسر، راح اكو اشياء بداخل النواة راح تتكسر، راح تؤدي الى انه النواة تعطيني طاقة، تعطيني اشعاع. من النواة تعطيني اشعاع اقول صار بيها disintegration، صار بيها انحلال. disintegration، disintegrate الفعل، disintegration، okay، الاسم اللي هو انحلال، يعني قاعد تنحل، قاعد يصير، قاعد disintegrate على قولة المصريين. طيب، تعطيني various rays. ال various rays عندي ممكن تكون الفا، ممكن تكون بيتا، ممكن تكون gamma ray. طيب، هاي كل الفكرة عن ال radioactivity. radioactivity هسه بالنهاية شنو هي؟ صفة للمواد، هاي صفة لنوع خاص من المواد، نوع خاص من الأنوية. لأنه ليش؟ هو طبعا هي مواد، ولكن لأنه الإشعاع قاعد ينبث من الأنوية، okay، أنوية يعني ما له علاقة لا بالإلكترونات ولا علاقة بأغلفتها، أنا قاعد أشتغل ويا النواة، لهذا السبب نسميه nuclear medicine، حتى هاي نميز، يعني قاعد يصير الشغل بالنواة. النواة قاعد تبعث إشعاع خاص، يا أما ألفا يا أما بتا يا أما جاما، وبالنهاية قاعد تعطيني emission، قاعد emit، تعطيني rays، okay. شلون قاعد يصير لها disintegration؟ طبعا انا احب اعيد بالمعلومة حتى تركب براسكم. طيب. شو يقول هسه؟ يقول the unit of radioactivity is curie. okay، curie. طيب، شنو هو ال curie؟ ال curie هو عبارة عن which is أو which equal to 3.5 في 10 أس 10 times 10 to the power 10، okay، disintegration per second. يعني ال curie هي وحدة تقيس لي ايش قد هاي المادة او النواة او الانوية، okay، تسوي disintegration per unit of second، يعني بوحدة الزمن، per unit of time اللي هي ال second. فال curie هي معناتها هسه من اقول مثلا هاي المادة يعني ال radioactivity مالتها هي 1 curie، هاي المادة، مادة معينة، مثلا خلينا نقول اليورانيوم مثلا، ال radioactivity مالته 1 curie. 1 curie، شنو معناته 1 curie؟ معناته انه قاعد يتكسر، قاعد يصير بي disintegration 3.5، 3.7 times 10 to the power 10 per second. يعني كل ثانية قاعد يصير بي هذا الرقم، هالقد انحلال، هالقد انحلال، هالقد قاعد يصير بي انحلال بالثانية الواحدة. طيب، هاي شنو؟ هذا ال curie، okay، اللي هي وحدة رمزه Ci. طيب، احنا ال curie وحدات كبيرة جدا، قاعد نشوف الرقم كبير جدا، ايش راح نستخدم؟ راح نستخدم وحدات ال SI، وحدات العالمية، النظام العالمي للوحدات، ال system international unit، okay، اللي هو شنو؟ يقول انه اني استخدم حتى اصف ال radiotherapy وال radioactivity، وحدات ال radioactivity هي ال becquerel. ال becquerel شنو معناته؟ طبعا Bq، مو Q مثل بالفرنسي Q. ما ادري اذا صح قلته ولا لا، انا ما اعرف في الفرنسي. طيب، ال becquerel هو شنو؟ هو disintegration واحد، هو which define as one disintegration، disintegration واحد بالثانية. يعني من اقول هاي المادة قاعد يعني ال radioactivity مالتها 5 becquerel، معناتها قاعد يصير بيها 5 disintegration، قاعد يصير بيها خمس انحلالات بالثانية. هذا البكرل وهذا ال curie. خلصنا من الوحدات، خلصنا من وصف ال radioactivity، وفهمنا ال radioactivity شنو معناته، وفهمنا وحداتها شنو معناتها. طيب، هسه خلينا نفهم شنو ال radioactive element. radioactive element قلنا انه هي مواد عندها القدرة على، مواد عندها صفة ال radioactivity، عندها القدرة على انه تبعث اشعاعات، يا اما الفا يا اما بيتا يا اما جاما. هذا هسه اللي عندي ادرسها، يمكن اكو اشعاعات ثانية، صراحة انا ما اعرف، بس ذني هسه اللي عندي. طيب، ال radioactive elements قلنا decay. هسه خلينا نفهم مع كلمة decay شنو معناتها. decay، احنا هسه نقول مثلا هاي المادة، مادة معينة اللي هي radioactive element، okay، لازم شنو؟ لازم تسوي decaying. لاحظوا على اللفظ اللي قاعد استخدمه، لازم تسوي decaying. decay فعل، decaying الاسم مالتها، ضفت له بس ing. لازم تسوي decaying كامل حتى تصير مستقرة، okay. فهي شو تسوي؟ تسوي disintegration داخل النواة، النواة تسوي disintegration، تنحل، تسوي emission، تعطيني اشعاع. هذا الاشعاع يروح، انا استخدمه لاغراض، هسه راح نعرف شلون نستخدمه، okay. بالنهاية شو اقول؟ اقول هاي المادة سوت decaying. سوت decaying يعني تكسرت او انحلت حتى تصير مستقرة. فمن اقول مادة سوت decaying، completely decaying مثلا، يعني سوت decaying بشكل كامل، معناته انحلت بشكل كامل، معناته هسه المفروض يكون عندي المادة مستقرة، okay. هذا معنات decaying. طيب، بعد شنو نستخدم؟ مصطلح استخدمنا وراح نستخدم مصطلح ال life، ال half life. ال half life معناته نصف الزمن، نصف الزمن اللي تحتاجه ال radioactive element حتى تعمل completely decaying، okay. يعني بمعنى انه ال half life هو الزمن اللي تحتاجه حتى يصير لها نص decaying، okay. طيب، which is the time needed for the half of radioactive nuclei to decay، okay. decay، decaying، decay او decay، اعتقد decay هي. اللفظ الصحيح decay. طيب، هسه راح نفهم بعد شنو ال alpha particles. شنو معناته؟ ال alpha particles are nuclei. ال alpha particles هي عبارة عن أنوية ال helium atom، helium اللي هي ال Ne، okay، sorry، ال He، ال helium، okay، positively charged and can stop in few centimeters of air. طيب، ال alpha particles هي عبارة عن أنوية ذرة الهيليوم، ذرة عنصر الهيليوم، okay، الشحنة مالتها طبعا تكون موجبة، okay، وهاي ال alpha particles تصطدم بذرات الهواء وتتوقف، يعني ذرات الهواء 2 centimeter، few centimeter، يعني عدد بسيط من السنتيمترات، يعني مسافة بسيطة جدا، مجرد أن تصطدم بالهواء توقف، خلاص انتهت فعاليتها، بعد ماكو alpha particle، اصطدمت بالجزيئات مال الهواء وتوقفت. أما ال beta particles are negatively، يعني سالبة، okay، charged، مشحونة بشحنة سالبة، and more penetrating than alpha particles and can be stopped، ممكن أن نوقفها، by few millimeters of tissue. هاي احتاج few centimeter بال air، بالهواء، مجرد كم سنتيمتر بالهواء توقفت، خلاص انتهت، راحت. اما ال beta particles فهي عبارة عن مشحونة بالشحنة السالبة، ال penetration مالتها اعلى من ال alpha، okay، يعني تستغرق يعني كم مليمتر، يعني شوية مليمترات، تجتاز يعني تمشي بال tissue، فشوية مليمترات بال tissue توقفها، بينما ذيك كانت بالهواء. طيب، ال gamma ray are very penetrating photons. هنا photons، هنا شنو؟ ال beta particles. ال beta particles جسيمات ايضا، okay، جسيمات معينة، جسيمات سالبة مشحونة بالشحنة السالبة، okay. اما هنا فعندي هاي شنو؟ جسيمات مشحونة بالشحنة الموجبة، جسيمات اللي هي particles، هي ال nuclei of helium atom. بينما بالجاما لا، ما عندي جسيمات، عندي فوتونات. طبعا هي الفوتونات هي جسيمات صغيرة، الكتلة مالتها صفر، ما بيها كتلة يفترضون. يعني طبعا هاي نظرية الطاقة، نظرية شلون يعني نظرية الكمية، وهذا الشيء المفروض انتم دارسيه بالسادس وتعرفون شنو معنات الفوتون، واعتقد احنا تعاملنا وياه بال X-ray، ففي هذا المعنى انه مو شيء جديد عليكم، ولكن يعني هذا فقط حتى ادقق على لفظة انه اني قلت مو particles، هو particles ولكن الشحنة بيه صفر، okay. المهم انه ال gamma ray هي عبارة عن فوتونات، هنا عبارة ال alpha particle عبارة عن ال nuclei، هنا هي عبارة عن ال beta particle. الصراحة ما متأكد بالضبط هي شنو هاي ال particles، ولكن يعني اعتقد النوع يعني يشبه ال electrons، يشبه، قريب من ال electrons، يسمونه الكترون او هيجي شي، ما متأكد بالضبط، او negative positron، هيجي شي، هم ما متأكد، ولكن المهم هي جسيمات تشبه الالكترونات. طيب، ال gamma rays قلنا انه هي عبارة عن X-ray، identical، مماثلة تماما لل X-ray photon، but have much higher energies than X-rays، used in diagnostic radiology. طيب، ال gamma ray راح نستخدمها هسه بال diagnostic، وال X-ray هم احنا استخدمناها بال diagnostic X-ray. فقاعد يقول لي انه ال gamma ray هي مماثلة لل X-ray، عندها نفس الفكرة، نفس الكيفية، ولكن ال gamma ray احنا ننتجها، يعني اللي تطلعها هي مواد خاصة اللي هي radioactive elements، بينما هناك يعني طريقة إنتاجها مختلفة. عندي هواي فروقات ما بيناتهن، واحدة من الفروقات اللي هي الطاقة مال ال gamma ray أعلى بكثير من ال X-ray، ولكن بالنهاية انه هن اثنيناتهن اشعاع، واثنيناتهن بنفس الفكرة الاشعاع، okay، اثنيناتهن فوتونات، اثنيناتهن طاقة، بهذا المعنى قاعد يقول لي يعني. طيب، isotopes. ال isotope هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن nuclei، عبارة عن أنوية مواد معينة يكون الفرق بيها بعدد النيوترونات. Neutrons. أنا عندي النواة مكونة من البروتونات، مكونة من النيوترونات، مكونة من البروتونات والنيوترونات. طيب، بالنسبة لل isotope هو عبارة عن مواد يعني تحمل نفس عدد البروتونات، okay، ولكن النيوترون مختلفة بالنيوترونات، فنسميهن النظائر. مثلا الكربون، عند الكربون 12، okay، نظير الكربون 12 C12. اللي فاهم افوكادرو، فاهم المول شنو معناته، فاهم افوكادرو شنو معناته، يفهم كلامي، okay. يعني ليش اخذت مثال الكربون، نظير الكربون 12. طيب، radioisotopes are the radioactive isotopes of an element. Radio isotope هو عبارة عن isotope لعنصر معين، ولكن يكون شنو؟ يكون عنده radioactivity، يكون مشع. طيب، nuclear medicine، احنا اخذنا فهمنا انه nuclear medicine هو شنو؟ هو عبارة عن field of medicine، diagnostic medicine، يستخدم للتشخيص، okay. استخدم بيه radioactive material، استخدم بيه involve the administration of trace، يعني عبارة administration معناتها حقن. يعني هسه من اقول اني اعطيك يعني الدواء، نقول drug administration، معناتها اعطاء الدواء او حقن الدواء. مثلا من اضربك injection، من اضربك ابره، معناتها انا شو اقول؟ انا سويت administration للدواء داخل جسمك، يعني دخلت الدواء داخل جسمك. هاي اذا تعلقون على هاي الكلمة راح ناخذها بعدين بال pharmacology، وال pharmacology هذا شوكت ناخذه؟ اعتقد سنة ثالثة. Of trace amounts of radioactive، طيب، materials. Radionuclides. Radionuclides هي شنو؟ هي radioactive material. أنا راح أسميها بتسمية خاصة، أقول radionuclides. طيب، that are used to provide diagnostic information in a wide range of disease. طيب، المفروض diseases. طيب، هنا عرفنا انها radionuclides شنو معناتها، عرفنا يعني radioactive materials. هاي يعني اقصد انه هاي المعلومة المهمة هنا اللي هي radionuclides. Radionuclides مهم انه تحفظوها، لفظها و spelling مالتها، وكلش بسيط. راديو تحافظيها، nuclides كلش بسيطة. طيب، هسه نيجي الى ال radiopharmaceuticals. Radiopharmaceuticals، خلينا نتفق على شغلة، انه هي radionuclides وهي عبارة عن radioactive materials، ولكن من اجي استخدمها، يعني من ادخلها للجسم. هسه بالنسبة لي ال radionuclides هي عبارة عن شنو؟ Radioactive material، radioactive material خام، radioactive material خام. هسه شوفوا هنا شو يقول لي، يقول لي radiopharmaceuticals هي عبارة عن radionuclides، okay، used in nuclear medicine. ال radiopharmaceuticals هي عبارة عن radionuclides ولكن استخدمها بال nuclear medicine. يعني لفظة، بما معناته هذا اللي قاعد يقول لي شنو؟ انه لفظة radionuclides معناتها لفظة عامة، لفظة عامة معناتها انه radioactive material. اليورانيوم هو عبارة عن radionuclides ولكن انا ما استخدمه بال medicine، okay. مثلا نفرض انه انا ما استخدمه بال medicine، بينما نظير اليود، احد نظائر اليود، okay، هو عبارة عن radionuclides، أنا استخدمه بال medicine، فهو عبارة عن شنو؟ بمعناته هو عبارة عن radiopharmaceuticals، بينما radiopharmaceutical، okay، هاي ال s للجمع. بينما اليورانيوم ما يعتبر radiopharmaceutical، انه أنا ما استخدمه بال medicine، ولكن هو يعتبر radionuclides. اعتقد هيك واضح. طيب، اخاف يعني تسألون انه ليش انا عندي radionuclides و radiopharmaceutical، ليش عندي فرق بالتسميات؟ هذا السبب. طيب، are called radiopharmaceuticals and emit either gamma ray or positron. احنا عندنا بال nuclear medicine حتى نستخدمها بشكل تشخيصي لازم تعطيني يا اما gamma ray، يعني عندي نوعين من الاشعاع فقط هنا، يا اما gamma ray يا اما positron. When decaying، عندما تنحل، عندما يصير لها انحلال. طيب، من اقول decaying معناتها شيء خاص بال material كلها، من اقول disintegration شيء خاص بالنواة. ما اقول عن النواة تسوي decaying، اقول على المادة كلها، على المادة المشعة كلها سوت decaying، يعني انحلت. طيب. بينما ذيك ال disintegration خاصة بالنواة، هذيك وحدة يعني أقيسها بوحدات قياس خاصة، أما decaying ما عندي لها وحدة قياس، مجرد أشوفها توقف الإشعاع معناتها أقول سويت completely decaying. طيب، positron positive، هاي المعلومة اللي قلتها هسه مو كلش، يعني مو ضروري تركزون بيها، ولكن للي يحب يفهم. طيب، positron positive beta، ال positron هو عبارة عن جسيم بتا، هو عبارة عن beta particle، جسيم بتا ولكن يكون positively charged. طيب، are emitted by the disintegration of some man-made radionuclides. man-made معناته انه احنا البشر، okay، صنعنا نظائر، احنا قادرين على صناعة نظائر، هاي النظائر نستفاد منها، يعني نقدر نصنع isotopes، okay، وتحديدا radioisotopes، نقدر نصنع نظائر مشعة. هذا احنا نقدر، يعني شلون نصنع؟ طبعا صنعوا هواية، تعرفون، يعني دارسين اعتقد قبل شلون يصنع بالكيمياء الرابع، كيمياء الرابع موجود بيها شلون نصنع النظائر. طيب، او شلون صنعوا النظائر، اللي يحب، يعني اللي مهتم بالموضوع يقدر يرجع الكيمياء الرابع. طيب، therefore the short half lives of the most common used positron emitting nuclides require an on site okay accelerator. طيب، احنا عندنا، طيب، اليورانيوم هو عبارة عن radionuclides، بس شنو؟ natural made، okay. هنا عندي اني نوع خاص من هسه راح نشوفهن، مثلا technetium Tc 99m، هذا احنا صنعناه تكنيشيوم مثلا، يعني ما ادري صراحة اذا احنا صنعناه ولا لا صراحة، ولكن نفرض انه احنا صنعناه. احنا نصنعه على اساس شنو؟ على اساس احنا الغاية الاساسية من استخدام ال Tc technetium 99، من استخدام ال radioactive materials، هو انه تعطيني اشعاع. هسه نفهم بعدين هذا الاشعاع شلون نستفاد منه وشلون تصير الكيفية، هسه راح نفهمها، لكن الغاية الاساسية تعطيني اشعاع حتى اني استخدمه بالتشخيص. فكلما كان الوقت اقل كلما كان بالنسبة لي افضل، فاني اصنع radioactive materials، okay، اصنع radioisotopes يكون ال half time مالتها قليل. هذا شيء مرغوب به، ان يكون ال half time مالتها قليل. طيب، therefore the short time، هاي حكيناها. طيب، okay، هسه نيجي شنو؟ نيجي انواع ال radiopharmaceuticals. اريد امثله، اعطيني امثله. طبعا اكثر مثال شائع، اكثر مثالين شائعين هو شنو؟ the most often used radionuclides are technetium 99m. technetium 99m هو عبارة عن نوع، طب احنا مو قلنا الإشعاع يكون على نوعين، يا أما gamma ray يا أما positron، sorry، يا أما gamma ray يا أما positron. ال technetium الإشعاع مالته gamma ray، يعني راح يعطيني photon، okay. Emitter، emitter معناته شنو؟ معناته مشع، مادة مشعة. Emitter معناتها مادة مشعة. طيب، photon emitter and F اللي هو fluorine، okay، ال fluorine 18، نظير، يعني احد نظائر الفلور، okay، 18، 18، F 18 as positron emitter. هذا يشع لي بوزيترون، هذا يشع لي شنو؟ Gamma ray، photon. هذا بوزيترون، هذا فوتون. ال F 18 positron، ال technetium 99 m اللي هو شو يعطيني؟ فوتون. طيب، يعطيني يعني gamma ray. طيب، the half life of technetium 99m is 6 hour، 6 hour، يعني خلال 6 ساعات. شنو؟ خلال 6 ساعات هو يسوي لي decaying، يسوي لي نصف decaying، okay، بما معناته انه يحتاج 12 ساعة حتى يسوي completely decaying. طيب، which is optimal، وعبارة عن مدة مثالية for most metabolic studies. يعني قاعد يقول انه هذا الوقت المثالي اللي احتاجه، المدة المثالية اللي احتاجها حتى اسوي فحوصات لها علاقة بالايض. طيب، TC99M decaying to TC99، من يعمل decaying، من يعمل completely decaying، راح يتغير اسمه، اسميه تكنيشيوم 99. By emitting gamma ray، يصير له emitting gamma ray، يصير له disintegration، فيعطيني gamma ray. من يعطيني gamma ray، يخلص كل ال gamma ray اللي عنده، بهاي الحالة أقول عليه صار له completely decaying، ويصير نوع ثاني من المواد اللي هو تكنيشيوم 99. طيب، ray with an energy output of 140 كيلو الكترون فولت، 140 كيلو الكترون فولت. طيب، this energy is optimal for detection by scintillation detectors. بعدين راح نعرف scintillation detector شنو معناته، ولكن هو عبارة عن شنو؟ هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن نوع من المواد، okay، تمتص لي الاشعاع. هسه راح نعرف بالضبط شلون راح ناخذ ال gamma camera ونفهم بالضبط شلون، شنو يعني scintillation detector. طيب، scintillation detector. طيب، تكنيشيوم 99، المادة الجديدة اللي حصلت عليها بعد أن صار للتكنيشيوم 99 m انحلال، بعد أن صار له decaying itself، has a half life. هاي هماتين مشعة، التكنيشيوم 99 هم مشعة، ولكن ال half life مالتها، نصف الحياة، نصف حياتها، نصف الوقت اللي تحتاجه حتى تسوي completely decaying، هو عبارة عن 200 ألف سنة. فمعناته أنه هو كأنه مو مشع. 200 ألف سنة، يعني 200 ألف سنة، بعدها ما يحتاج أحكي. طيب، يعني معناته تحتاج 400 ألف سنة حتى تسوي completely decaying هاي التكنيشيوم 99. فمن أزرقها بجسم المريض ما أخاف من هذا الشيء، لأنه تقريبا ما قاعد تشع، okay. والإشعاع، يعني الإشعاع هو مؤذي للجسم، ولكن هاي من أزرقها ما أخاف عليها لأنها تقريبا ما قاعد تشع. طيب، طبعا بعد أن تسوي completely decaying من التكنيشيوم 99 m. طيب، years and is therefore of a negligible effects on the patient. طيب، أما ال F18، okay، is cyclotron، ما أعرف شو معناتها ولا يهمني أعرف، produced and has a half life reduced، يعني معناتها قاعد تنتج لي السايكلوترون، ما أعرف شنو بالضبط، أعتقد البوزترون قصده بيها، and has a half life of 100 و يعني ساعتين إلى 10 دقائق، okay. طيب، it decays to stable الأكسجين، راح تتحول إلى الأكسجين 18 by emitting a positron. طيب، ايش تعطيني ال F 18؟ تعطيني بوزيترون، okay. ايش قد ال half life مالتها؟ 120، okay. تسوي لي يعني حتى تسوي لي ال half life مال ال complete decaying هي 110، يعني معناتها تحتاج الى ساعتين و40 دقيقة، okay، لا، sorry، ساعة و40 دقيقة تحتاج، ساعة، لا مو sorry، ساعتين اعتقد، لا، 3 ساعات و40 دقيقة، تحتاج 3 ساعات و40 دقيقة حتى تسوي لي completely decaying. Sorry، خربطت بالرياضيات. طيب، هذا اللي اخذناه هسه هنا بال radiopharmaceuticals. فهمنا شنو معنات radiopharmaceuticals، فهمنا انه اني عندي ال radiopharmaceuticals الاشعاع، ما نوع الاشعاع، يا اما يكون gamma ray يا اما يكون بوزيترون. طيب، وعرفنا انه اني عندي اخذت مثال عن التكنيشيوم، اخذت مثال عن يعني ال radiopharmaceuticals اللي استخدمهن بال medicine، اللي هو واحد منهن التكنيشيوم اللي هو عبارة عن gamma ray emitter، okay. وعندي ال F 18 اللي هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن positron emitter، okay. هذا كل اللي اخذته. عرفت ال half life مالته ايش قد، وعرفت التكنيشيوم. طبعا نسيت اقول انه هذا من يشع، الاكسجين 18 ما بي اشعاع، فال half life مالته infinity، ما بي اشعاع اصلا، ما راح يشع بعدين، بينما هذا اللي يشع، هذا ما يشع. هاي كل الفكرة. طيب، nuclear medicine imaging، nuclear medicine imaging. طبعا هذا الموضوع اعتقد بالنسبة لكم مدوخكم شوية، okay، ومو سهلة. هسه نحله ان شاء الله. تمام، انه تحتاجون يعني ما يحتاج لشي، بسيط جدا، كلش سهل. طيب، in nuclear medicine imaging there are two classes of nuclear medicine imaging techniques. طبعا ممكن يقول nuclear medicine imaging technique، okay، techniques، او ممكن يقول imaging modality، انواع ال imaging. المهم احنا من يقول لنا imaging modality، مثل ما مستخدم هنا ال imaging modality، او يقول لي ال nuclear medicine imaging techniques، بكل الاحوال انا راح افهم يا اما عندي ال single photon imaging او ال positron imaging. طيب، خلي نفهم هسه شنو، خلي نفهم ال single photon imaging شنو معناته. Single photon imaging uses a radionuclides that decay by gamma ray. طبعا هنا عندي شنو اللي قاعد يصير؟ Single photon imaging اللي قاعد يصير هو عبارة عن emission لل gamma ray، يعني مثال عليها التكنيشيوم 99، okay. A two-dimensional imaging is obtained by taking a picture of a radionuclides distribution in the patient using gamma camera. In gamma camera a large، طبعا خل افسر انه احنا ال single photon imaging هو عبارة عن imaging، عبارة عن تصوير، اني اصور جسم المريض يعطيني هذا. هسه احفظه، هسه راح تفهمون بعدين شلون راح يصير التصوير وكذا، ولكن احفظه انه ال single photon imaging يعطيني صورة 2D. هاي اول نقطة، يعطيني صورة 2D. نفس الوقت بهذا التكنيك، بهاي الطريقة بال imaging، اني اللي اشعاع اللي راح يصير عندي هو gamma ray، directly gamma ray. هسه بعد اكو indirectly gamma ray، المهم انه هنا directly gamma ray، بشكل مباشر قاعد يصير عندي اشعاع لل gamma ray. طيب، استخدم بال gamma camera. شنو هي ال gamma camera؟ ال gamma camera هسه بعدين راح اروح لل Word وافسر لكم بالضبط شنو قصدي، okay، ولكن بس اريد اقرا لكم. يعني ال gamma camera هي عبارة عن كاميرا، عبارة عن كاميرا، عبارة عن مستقبل، عبارة عن receptor، مثل ما أخذنا بال X-ray receptor ذني الفيلم وكذا، ولكن هاي هنا طريقة مختلفة شوية. المهم انه تمتص الأشعة، تمتص الأشعة مال ال gamma ray وتفسر لي إياها، تفسرها إلى الكمبيوتر، توديها الكمبيوتر، تمتص الأشعة وتوديها للكمبيوتر، تحولها إلى ضوء وتوديها للكمبيوتر. بهاي الطريقة راح تفهم لي، راح تعرف لي، راح تكشف لي عن ال gamma ray وتعطيني صورة عنها. هسه راح أعرف شلون. طيب، in a gamma camera a large crystal of sodium iodide، انه يوديد الصوديوم، okay، يوديد الصوديوم هو عبارة عن كريستال من يوديد الصوديوم نستخدمها بال scintillation detector. زين، ال scintillation detector شنو معناته؟ ال scintillation detector هي عبارة عن بلورات، عبارة عن crystals، بلورات. مين بلورات ذني؟ بلورات مال شنو؟ بلورات مال ال sodium iodide. طبعا هاي مثال، كمثال، ممكن بلورات من شي ثاني، ممكن ال scintillation detector يعني استخدم مثلا نوع ثاني من البلورات. المهم انه بهاي الحالة انا عندي sodium iodide، okay، اللي هو ال scintillation detector هو مكون من ال sodium iodide اللي هي عبارة عن crystals. هاي ال crystals من تيجي ال gamma ray تصطدم بيها ايش تعطيني؟ Is used to detect gamma ray. The crystal gives a tiny flash of visible light. من تصطدم بيها ال gamma ray هاي ال sodium iodide اللي هي ال scintillation detector اللي هي عبارة عن crystals، large crystals، من تصطدم بيها ال gamma ray تبث لي، تعطيني visible light. تعطيني شنو؟ تعطيني ومضة، ومضة من ضوء، ضوء مرئي، تعطيني ضوء مرئي. When hit a gamma ray photon the photo multiplier converts، okay. المهم photo multiplier يعني معناته يعني جهاز خاص اللي هو يعني يرجع الى يعني من ال scintillation detector يروح، يعني اكو اجهزه، يعني اكو system، يعني system كامل بالنهايه يودي لي اياها للكمبيوتر يعطيني صوره، okay. Give a tiny وين converts the flash into electrical signals. هذا ال photo multiplier، طبعا اول جزء من عندهن اللي هو ال scintillation detector امتص الاشعة وحول اياه الى ضوء، okay. اما نجي للفوتو، هو هذا ال system اللي قاعد احكي عنه، ال photo multiplier اللي هو عبارة عن جهاز اجى. اخذ الضوء، okay، اخذ الضوء وحول لي اياه الى موجة كهربائية، الى اشارة كهربائية، which are analyzed by a computer to construct، ليركب، an image. This result in a two-dimensional imaging with little depth information but still be diagnostically useful. شنو معناتها؟ معناتها مثل ما قلت انه single photon imaging هو عبارة عن nuclear medicine imaging technique، طريقة من طرق التصوير باستخدام ال nuclear medicine، باستخدام ال radiopharmaceuticals، يعطيني صورة 2D. هاي أول نقطة. النقطة الثانية، يستخدم نوع من المواد تعطيني إشعاع جاما، تعطيني gamma ray، gamma ray emitter، okay. هذا كل الفكرة هسه لحد الآن المهمة أفهمها عن ال single photon imaging. الأفكار الثانية اللي هسه شرحتها، راح أروح البرنامج ال Word اللي هو هذا. طيب، واللي نروح لهنا نجيب هسه شنو؟ أريد بني آدم، أني أريد بني آدم. وين البني آدم؟ خلينا نقول هذا البني آدم. طيب، هذا بني آدم عندي، أني بني آدم، شريد من هذا البني آدم؟ جبت أني حقنة، حقنت بيمن؟ حقنت هذا حقنة، جبت يعني جبت له أبرة، okay. هاي الأبرة شبيها؟ بيها radiopharmaceuticals، بيها مواد مشعة اللي هي التكنيشيوم 99m. سويت بهاي الحقنة؟ سويت بهاي الأبرة، زرقت بجسمه، okay، يعني دخلت، سويت administration، okay، هذا ال radiopharmaceuticals الجسمه، okay، بجسمه عن طريق الأبرة، يعني دخلت ذني ال radiopharmaceuticals، ذني المواد دخلتهن الدمه، صار يمشن بدمه، okay. هن ما يتفاعلن ويا الدم. شوف، المواد السامة، شنو هي المواد السامة؟ المواد اللي تتفاعل ويا أنسجة الجسم. طالما ما تتفاعل ويا أنسجة الجسم فهي مادة مو سامة. هي ما تتفاعل ويا أنسجة الجسم، okay. خاف اللي يقول انه شلون انا قاعد ادخل مواد مشعة وكذا. لا، هي مواد ما تتفاعل ويا أنسجة الجسم، بالتالي هي مو مضرة بالنسبة لنا، وإنما إلها فائدة تشخيصية. هسه راح نشوف شلون. okay، دخلتها لهذا المريض، شوف شلون فرحان، خطية. طيب، خلينا نكمل. نرسم له ولا لا؟ مهم، خل نرسم له. هذا هو هيجي، ما راح ارسم هواي حتى ما يصير الفيديو طويل. المهم، دخلت له، صار هسه بجسمه شنو؟ صار بجسمه هاي، صار بجسمه radiopharmaceuticals، okay، اللي هي التكنيشيوم 99. هذا اللي صار بجسمه، okay. ايش راح اجي؟ راح اجي اني طبعا هسه هاي المادة قاعد تشع، قاعد تعطيني gamma ray. وين هال gamma ray؟ هاي وياها ال gamma ray. اريد واحد يكون لي فوق. okay، هاي ال gamma ray قاعد تبث لي gamma ray. هاي ال gamma ray، هاي ال gamma ray شلون راح استفاد من عندها؟ راح اجيب هذا اللي هو، لا مو هذا، خلينا نشوف لنا هيج فد، ما فد شي، ما اعرف صراحة. خلينا نقول هذا. طيب، هاي ال gamma camera، هاي ال gamma camera. طيب، شلون قاعد يصير هاي ال gamma camera؟ هاي ال gamma ray قاعد تنبعث تروح لل gamma camera. بال gamma camera هنا ايش عندي؟ عندي crystals اللي هن ال scintillation detector، okay. خلينا نقول crystals، نسويها crystals. هاي عندي هاي crystal، okay، حتى نعطيها لون مميز. هاي ال crystals، اجت هاي ال gamma ray ضربت هذني ال crystals، okay، ضربتهن. هذا ال crystals هنا ايش راح يصير من ضرب ال gamma ray؟ ايش راح يصير؟ راح يشع، او مو راح يشع، وانما راح تتحول ال gamma ray، من تضرب ال gamma ray راح يعطيني ضوء، راح يقوم يضوي، okay. هذا الضوء اكو عندي جهاز ثاني. شو اسمه الجهاز؟ هذا هو هذا ال scintillation detector. هذا نسميه scintillation detector، اللي هو ال sodium iodide، okay، بلورات crystals من ال sodium iodide. طيب، اريد هسه بعد شنو؟ اريد اكو جهاز ثاني. شو اسمه هذا الجهاز الثاني؟ خلينا يعني حتى يبين فعلا هو جهاز، خلينا نفترض انه عبارة عن هذا، okay. هذا الجهاز، شنو هذا الجهاز بالضبط؟ هذا الجهاز بعد ان مو هذا تحول الى ضوء، هذا يبث ضوء، قام يعطي ضوء. هذا الجهاز راح يمتص هذا الضوء. هذا الجهاز هو عبارة عن ال photomultiplier، okay. هذا الجهاز ممتص هذا الضوء، وين يروح بعد؟ يربطه، طبعا هذا يصير مربوط بكمبيوتر، okay. راح يروح يوديه الكمبيوتر. هذا الكمبيوتر، هسه راح نرسم كمبيوتر، okay. شو اريد ارسم الكمبيوتر؟ مثلث، بكيفي، عجبني. طيب، هذا الكمبيوتر هنا، هذا كله، هذا هسه هذا شو اسميه؟ هاي ال gamma camera، هاي كلها هاي gamma camera. هذا منو؟ هذا المريض المسكين. هاي شنو؟ هاي ال radiopharmaceuticals، okay، قاعد تعطيني gamma ray. هاي شنو؟ هاي ال gamma ray قاعد تروح لل scintillation detector، قاعد تعطيني ضوء. خلينا نقول هسه اعطتني ضوء، قاعد تعطيني ضوء، okay، قاعد تعطيني ضوء. طبعا الضوء هو ابيض، انا شو سويته اسود؟ ما ادري، خلينا هذا، لا، ما يبين، مو مهم، ايا يكن. طيب، هذا اعطتني ضوء، هذا الضوء راح لل photomultiplier، ال photomultiplier حوله الى صورة، okay، او حوله الى يعني اعطاني، لا مو صورة، حوله الى electrical signal، حوله الى اشارة كهربائية. هاي الاشارة الكهربائية انتقلت عن طريق السلك الى الحاسوب. الحاسوب ايش سوالها؟ اعطاني، سوالها construction، okay. بالنهاية اعطاني اياها، حول اياها الى شنو؟ سوالها construction، بالنهاية اعطاني اياها كصورة. هاي صورة، okay، بالنهاية اعطاني اياها كصورة عن ال organ. وراح ادز لكم ان شاء الله فيديو على يعني رابط فيديو على القناة يكشف بالضبط شلون قاعد يصير، يعني شلون قاعد يحقنوه المريض والى اخره حتى يعطيني صورة. طيب، هسه هنا هذا شنو؟ هذا ال single photon imaging. هذا كله هسه قاعد اشرح عن ال single photon imaging. طيب، الصورة هنا شبيها؟ شنو صفات الصورة اللي طلعت؟ الصورة 2D. هسه ايش قاعد تشوفون؟ قاعد تشوفون 2D، okay، ما قاعد تشوفون 3D، قاعد تشوفون 2D، okay. هاي ال single photon imaging اسميها planar. الاسم الثاني، ال synonyms مالتها، المرادفة مالتها planar، okay. بالنهاية طلعت عندي صورة 2D، ما بيها depth، مجرد صورة 2D. طيب، المادة المستخدمة اللي هي تكنيشيوم 99 m، اللي هي مادة مشعة لل gamma ray بشكل مباشر. طيب، خلصنا من هاي، خلينا نروح لوين؟ نكمل بالبقية، okay. خلصنا من عندها، هسه وين نروح؟ الى ال SPECT. شنو هو ال SPECT؟ طيب، for the tomographic، عرفنا احنا tomographic شنو معناته من ال TC، sorry، ال CT scan، computed tomography، ومن ال MRI فهمنا ال tomography شنو معناته. فاهمين هسه احنا، sorry. Mode of single photon imaging، SPECT، single photon emission computed tomography. هذا كله لفظة ال SPECT. طيب، data are collected from many angles. هنا ما كان عندي angles، كانت هي مجرد خليت المريض هنا واخذت الاشعاع مالته وطيت صورة 2D. طيب، اما بال SPECT لا، مسألة مختلفة. بال SPECT data are collected from many angles around the patient. This allows cross-sectional image of the distribution of radio nuclides to be reconstructed, okay, thus provide three-dimensional with the depth information. missing from two dimensional imaging. طيب، شنو معناتها هاي؟ طبعا هاي depth with the depth of information missing from two dimensional imaging، هاي ما لها داعي، لانه هاي اصلا ما اعرف، احسها ركيكة ك English، بنفس الوقت تخربطكم، يعني ما اعرف ليش كتبها، ما ادري. المهم، طيب، نجي هسه شنو هو ال SPECT؟ okay، طبعا راح اشرح على نفس هاي الحالة، ولكن يعني راح افهمكم هسه شلون راح تصير المسألة. طيب، نجي هسه شو نقول؟ نقول ال SPECT، شنو ال SPECT؟ اول شي كمميزات ال SPECT، شو استخدم بيه؟ استخدم التكنيشيوم 99، نفس الحالة، okay، اللي هو ال gamma emitter. استخدم مادة تكون gamma emitter، okay، directly gamma emitter. هسه نعرف شنو هي ال indirect. طيب، directly gamma emitter، بس نحفظ التكنيشيوم يعطيني directly gamma emitter، gamma emission. طيب، اعطيته اني، زرقت المريض نفسه، اعطيته تكنيشيوم 99 بث الاشعاع، okay، بث اشعاع. بهاي الحالة، هاي هسه هاي تشرح ال planar او ال single photon imaging، بالنهاية اعطاني 2D. طيب، ال SPECT يعطيني 3D. SPECT يعطيني 3D، شلون يعطيني 3D؟ اني هذا المريض، okay، وهاي قاعد امتص اني بال scintillation detector وكذا الى اخره. اني حتى احصل على tomography، حتى احصل على 3D، اقوم شنو؟ اقوم ادور هذا، طبعا هيچي، خلينا نفره هيچي، okay، اقوم اخذه من different angles، اخليه هنا مثلا، كل شوية اخذه من زاوية. من النهاية هذا هم خل ادوره، okay، وهكذا اخذت من هاي ال angle اخذت صورة، ومن هاي ال angle اخذت صورة، okay. هذا بعد ما اريده. نفس الفكرة، نفس الاجزاء نفسها، نفس الكاميرا، ولكن قمت ادور، okay، قمت ادور الكاميرا. طيب، كل شوية اخذ صورة من جهة معينة. بالنهاية ايش طلع عندي؟ طلع عندي 3D. خلينا نسويها 3D. طلعت عندي 3D. نفرض ان نساعد هاي 3D يعني. المهم، طلعت عندي 3D. ليش؟ اخذتها من different angle، okay، اخذت كذا صورة. بالاول، بالحالة الاولى اخذت صورة واحدة بس، بالحالة الثانية اخذت خلينا نقول فد عدد معين من الصور. ذني الصور دمجتهن مع بعض، اعطاني tomography. طبعا راح هذا ال scintillation، يجي هذا ال gamma ray لهنا لل photomultiplier اللي حوالين signal، electrical signal. هاي ال electrical signal راحت للكمبيوتر. كمبيوتر، لانه بالحالة الاولى كان عنده صورة واحدة اللي هي بحالة ال single photon imaging ال planar، بالحالة الثانية كان عنده خلينا نقول فد 20,000 صورة مثلا، هو 20,000، خلينا نقول فد 100 صورة، okay. ذني ال100 صورة من different angles، okay، من different angles، كل شوي قاعد تتغير الزاوية، فقاعد كل شوي يصور، كل شوي ياخذ صورة. المهم، اجى سوى بيهن ذني هذا الكمبيوتر، جمعهن ذني الصور، سوالي اياهن شنو؟ سوالي اياهن tomography، okay. هاي كل الفكرة بالموضوع. فبالنهاية طلعت عندي 3D، 3 dimensional، هي ال SPECT. طيب، هاي هسه هاي كلها، okay، شرحتها. هسه اكو عندي نوعين، طبعا انا عندي اربع انواع. النوع طبعا هو يعني هذا على مبدأ single photon imaging، قلنا هذا الميزة مالته شنو؟ انه يكون directly emitting by gamma ray، يعني استخدم مواد تعطيني اشعاع لل gamma ray بشكل مباشر، okay. وعندي نوعين، يا اما يكون single photon imaging او اسميه planar، هنا راح اسميه planar، okay. اما بهاي الحالة ال SPECT اللي هو يعطيني 3D dimension و 3 dimensional، ويكون يعني يعطيني tomography. SPECT، ال SPECT اللي هو ال single photon emission computed tomography. طيب، ال positron imaging. طيب، راح اكمل ال positron imaging ونفهم هذا الجدول بالضبط شنو هو، ويعني اوقف الفيديو، وان شاء الله هسه، يعني ان شاء الله هسه راح اكمل ال radiotherapy، ان شاء الله اليوم اكمله. يعني طبعا انا قاعد اسجل هسه بالليل كلش متأخر، صارت يمكن الساعة 1، 1:30. ما متأكد بالضبط. طيب، okay، طيب، ال positron imaging، ال positron imaging. طيب، بوزيترون احنا عرفنا شنو البوزيترون، عرفنا من هي المواد اللي تعطيني بوزيترون، ال F 18، okay، يعطيني positron imaging emission. طيب، positron imaging used radionuclides that decay by positron emission. The emitted positron has a very short life, short a lifetime and following annihilation, okay, following annihilation، هسه نفهم شنو annihilation معناتها، okay, which n with n electron simultaneously، معناتها بنفس الوقت أو متزامن، okay, produce two high energy photon that sequentially are detected by an imaging camera، اللي هي نفسها ال gamma camera، هسه راح نعرف شلون. Tomographic imaging are formed by collecting data from many angles around a patient, okay, resulting in a positron emission tomography، ال PET imaging, okay. PET اللي هو positron emission، E ال E emission، ال T tomography. خلينا نفهم هذا عشان طبعا راح اشرح ال PET وال positron imaging سوية واحدة. يعني هو ال positron imaging واحدة يعطيني اياها 2D وال PET 3D هم، يعني بي 2D وبي 3D. طيب، خلينا نسوي له نرجع مثل ما كان. طيب، هذا شنو؟ هذا ايش كان عندي؟ كان عندي التكنيشيوم، هذا التكنيشيوم. هسه هذا افترضوا شنو؟ افترضوا انا اعطيت بوزيترون، okay، افترضوا انه هذا اعطيت بوزيترون، اعطيت F 19، okay، F 18، sorry، F 18، okay، اعطيت F 18. طيب، اعطيته by injection، هم نفس الفكرة by injection. هذا هنا ايش راح يصير بداخل المريض؟ اللي راح يصير بداخل المريض هسه راح نفهمه. نفرض انه نفرض هذا شنو هسه؟ okay، هذا عبارة عن مقطع عرضي بالشريان مال المريض، okay، واضح لهنا؟ شريان مال المريض. هذا شنو هو بالضبط؟ هذا عبارة عن شنو؟ عبارة عن ال 1899، ال 18، ال F 18. هذا عبارة عن ال F 18، okay. هذا ال F 18 شو راح يسوي؟ اللي راح يسوي ال F 18 راح يعطيني positron emission. هذا البوزيترون طلع من هنا، وين راح؟ ضرب جدران، شو اسمه، ضرب هاي الجدران، okay. طيب، ال positron emission، ال positron emission سريع، particle سريع، okay. اللي راح يصير، راح يسوي هذا البوزيترون، شو راح يسوي؟ راح يضرب جدران الشريان. هذا الشريان، هذا المربع او المستطيل عبارة عن جدران الشريان، انا ماخذ مقطع عرضي من عنده. وهذا شنو؟ هذا ال F 18. طيب، ندخله ال F 18. المهم انه كله داخل، ما طالع من هنا، بس خطأ بالرسم. المهم هذا ال F 18، okay. هذا شنو؟ هذا الشريان. طلع عندي هذا ال F 18، طلع من هنا، طلع هذا البوزيترون، طلع من عنده بوزيترون. وين راح البوزيترون؟ ضرب جدران الشريان. من ضرب جدران الشريان صار بي، تذكرون أنا قلت annihilation radiation؟ تذكرون بال radio X-ray ال annihilation radiation؟ شنو هي ال annihilation radiation؟ يا شاطر يتذكر. ال annihilation radiation هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن يجي فوتون يكون بطاقة عالية، يضرب لي النواة، okay. من يضرب النواة راح يعطيني انبعاث للبوزيترون والالكترون. هنا اللي راح يصير شنو؟ البوزيترون نفسه راح يجي يضرب لي الذرات مال الشريان، يضربهن. من يضربهن راح يدخل الى النواة، لانه هو عنده طاقة عالية، راح يدخل الى النواة. النواة مال منو؟ النواة مال ذرات الشرايين. الشرايين طبعا مصنوعة من ذرات. Okay، مواد مصنوعة من ذرات، راح يضرب ذراتهن. من يضرب ذراتهن، من يضرب النواة، ايش راح يصير بيه؟ راح يصير بيه emission، هذا البوزيترون نفسه راح ينكسر. Okay، راح ينكسر، راح يعطيني اشياء. شنو هي الاشياء؟ راح يعطيني اشياء معينه، ما يهمني شنو هي هاي الاشياء المعينه. اللي يهمني من ضمن هاي الاشياء اللي راح يعطيني اياها هو two photon. Two photon of what? Of gamma ray. راح يعطيني بالنهايه شنو؟ Two photon. خلينا نرجع. اعطاني two photon، هذا الفوتون اللي اعطاني اياه، وهذا فوتون ثاني هسه راح نرسمه. Okay، بالنهاية اعطاني فوتونات اثنين. Okay، بعد ان ضرب الجدران الشرايين صار له emission، هذا نسميه له annihilation radiation. صار هسه هماتين ال annihilation. Okay، فهمنا شنو ال annihilation radiation بال X-ray. اللي يحب يرجع بال X-ray، الحمد لله ان المحاضرات مسجلة فتقدرون ترجعون. طيب، صار له emission هذا. هسه هاي شنو هاي؟ هاي فوتون. كل بوزيترون يعطيني فوتونات اثنين، كل بوزيترون واحد يعطيني فوتونات اثنين. هذا صار بي emission. Okay، راح لوين راح؟ هسه نفترض انه هذا اللي انا قاعد اشبهه هو نفسه هذا. Okay، المهم اعطاني هذا هسه بالنهاية، يعني نفس الفكرة، نفس المبدأ راح نشتغل عليه. اعطاني هذا. Okay، اعطاني هذا، ولكن شنو اني هسه بال F، شنو الفرق بين ال F 18 طبعا ال F 18 هسه هنا قاعد نقول شنو؟ Indirect، بشكل غير مباشر، emit يبث، okay، او يبعث ال gamma ray. بالحالة الاولى بالتكنيشيوم ايش قلنا؟ قلنا هو directly emit، يصير له directly emit gamma ray. اما هنا ف indirectly emit gamma ray. بالاول يطلع بشكل بوزيترون، يضرب لي جدران الشرايين. من يضرب جدران الشرايين يصير له annihilation radiation. Annihilation radiation معناته راح البوزيترون نفسه راح يتحول الى two photon من ال gamma ray. ذني ال two photon يعني معناته صار عندي طاقة هواية. يعني مثلا بالتكنيشيوم عندي فوتون واحد، اما هنا عندي فوتونات اثنين، يعني ضعف الطاقة اللي يعطيني اياها التكنيشيوم. طلع عندي ذني هاي ال gamma ray كلها طلعت، راحت بنفس الطريقة، راحت ال scintillation detector، وبالنهاية الى ال photomultiplier، تحولت الى electrical signal، راحت للكمبيوتر. بالنهاية وين راحت؟ اعطتني صورة 2D. Okay، صورة 2D. هذا بال positron imaging هيك قاعد يصير. هذا كل اللي شرحته هيك قاعد يصير. Okay، فهذا هسه هذا نشيله، نوخره، نجيب هذا. Okay، هذا المعنى. اذا نفترض ان هذا التكنيشيوم، okay، حتى نميز انه هذا هنا اني حاط F 18. طيب، هسه فهمتوا هاي؟ اذا فهمتوها نرجع مثل ما كنا لان هاي احلى. طيب، بعد شنو اللي اريد اقوله؟ اللي اريد اقوله انه طالما كل بوزيترون يعطيني 2 فوتون، بما معناته شنو؟ بما معناته انه هنا الصورة راح تكون اوضح. ليش الصورة اوضح؟ لانه أنا عندي طاقة عالية. Okay، لانه عندي فوتونات هواية، يعني بما معناته انه كل جزء من يعني resolution عالي، لانه هواي عندي فوتونات فقاعد يطلع resolution مالتي عالي. طيب، نجي هسه لل PET. ال PET شنو معناته؟ ال PET شنو معناته؟ ال PET نفس الأفكار، نفس الأفكار، ما راح نغير بيها شيء، ولكن شنو؟ راح يعطيني 3D بدل ال 2D، راح يعطيني 3D. Okay، وباستخدام ال F 18. Okay، باستخدام المواد تكون positron emitter. Okay، ولكن بهاي الحالة من اريد استخدم ال PET ما راح تكفيني gamma camera واحدة، راح استخدم gamma camera ثانية. Okay، ليش؟ لانه الطاقة اللي قاعد احصل عليها عالية. واضح؟ الطاقة اللي قاعد احصل عليها عالية، راح استخدم gamma camera ثانية. Okay، ادورها هاي، sorry، دورتها. Okay، هاي هم gamma camera. طيب، نفس الفكرة بيها، نفس الافكار. لهذا السبب هاي راح اسوي لها copy، اسوي لها هيجي، هاي اجيبها لهنا، اقلبها. نفس الافكار، وهاي هماتين نفس الافكار، copy. Wow، تراجع تراجع، شكو؟ ايش قاعد يصير؟ والله ما ادري ايش صار. طيب، خلينا مثل ما احنا هسه. المهم انه انا عندي اكثر من gamma camera، هاي بث منا تستقبل منا، هاي بث منا تستقبل منا. بعد شو اسوي لهن؟ ادورهن، يدورن، okay، يدورن، وكل وحدة من عندهن طبعا قاعد يصير بيها عندها scintillation detector وعندها multi photo multiplier، وقاعدة تودي لي للكمبيوتر، لللابتوب، قاعد يسوي له construction، وبالنهاية تعطيني 3D. بهاي الحالة طالما اني صار عندي كاميرتين راح تعطيني 3D، okay. بهاي الطريقة اعطتني 3D، هاي ال 3D، okay. بس هاي طبعا قاعد تدور حول المريض، حتى شنو؟ حول الشخص، ما راح نسميه مريض لانه يمكن مو مريض، فقط قاعد يشخص، قاعد يحلل، okay. تدور حولها، تعطيني صورة، تعطيني طبعا عدد اكبر من الصور، okay. بالنهاية راح تعطيني صورة اوضح، okay. هاي كل الفكرة بال PET وال SPECT وال planar وال positron imaging. لهنا خلصت اني. ايش خلصت؟ خلصت ال nuclear medicine، خلص. طيب، راح نجي هسه نفهم هذا شنو هو. هذا جدول حفظ، أنا عندي جدولين حفظ بال medical physics. هذا هنا هسه بال nuclear medicine راح ناخذ واحد، وبال radiation protection راح ناخذ واحد. هذا الفكرة مالته شنو؟ طبعا اكو سؤال عليه بال SGD question راح نحله بعدين، وهم راح اسوي لها منفصلة، يعني سؤال، يعني فيديو منفصل عن مثل ما تعودتكم. يعني bone metabolism، ال bone metabolism، اريد اقيس ال bone metabolism ايش قد، اريد اقيس الايض مال العظم ايش قد. شلون اقيسه؟ طبعا هاي type of measurement. طيب، example of clinical use، ال metastatic. metastatic معناته يعني spread of cancer. metastasis من نقول لفظة هسه راح ناخذها ان شاء الله بال pathology، من ندرس ال cancer وندرس شلون انواع ال cancer وكذا. ال metastasis معناته يصير انتشار، يعني صفة للسرطان الخبيث، يشفيكم الشر ان شاء الله. السرطان الخبيث يصير له metastasis، يعني معناته ينتشر. طيب، هذا ال type شنو؟ طبعا احنا اللي نحفظه شنو؟ نحفظ هذا bone metabolism. بال bone metabolism ال example اللي عندي، المرض اللي عندي اللي هو ال metastatic spread of cancer، okay. وشلون شو استخدم؟ شنو ال isotope اللي استخدمه؟ شنو ال radionuclides؟ شنو ال radiopharmaceutical اللي استخدمه؟ اللي هو التكنيشيوم 99 m، okay. النوع التصوير، ال imaging modality، هو اللي هو ال planar. ال planar يعني شنو هو ال planar؟ ال planar هو نفسه ال single photon imaging اللي يعطيني 2D، okay. هاي احفظ هذا واحفظ هذا واحفظ هذا واحفظ هذا، افهمه بهاي الطريقة. طيب، بالنسبة لل myocardial perfusion شنو عندي؟ coronary artery disease، okay، شريان موجود بجدران القلب، okay. هم استخدم التكنيشيوم 99 m، واستخدمه عندي، يعني انا عندي الحرية استخدم ال SPECT، استخدم 3D يعني، ولا استخدم planar 2D. بهاي الطريقة احفظ هذا واحفظ هذا. ممكن السؤال اللي يجي عن هذا، هذا اللي يهمكم. السؤال شنو هو؟ يقول لي مثلا ممكن يجيني سؤال يقول لي مثلا من اريد اسوي kidney disease، ال kidney disease اريد اسوي لها diagnosis، شو استخدم؟ اي نوع من انواع ال isotope او radiopharmaceutical او radionuclides؟ اي انواع؟ اقول له التكنيشيوم 99 m، هذا اللي استخدمه، اكتب له هذا. طيب، بعد يقول لي ال imaging modality مالته شنو؟ اقول له ال planar. ممكن هو يجي يقول لي renal function، okay، اعطيني مثال عن ال example of a clinical use، اقول له kidney disease مثلا. Kidney disease، شنو ال kidney disease اللي عندي وشنو استخدمه؟ استخدم له التكنيشيوم 90. طبعا هاي الطريقة ما اعتقد تجي، ولكن ممكن يسألني انه ال kidney disease شنو ال isotope وشنو ال imaging modality. يعني الحفظ هذا الجدول مو صعب، شغلة جدا سهلة، وانتو اكبر من هذا بكثير. طيب، وصلنا الى ال radiotherapy، physics of radiotherapy. راح اتوقف لهنا اولا حتى يكون، قلت لكم، يكون الفيديو قليل، اقدر ارفع بسهولة، بنفس الوقت حتى يكون عندكم مواضيع منفصلة. خلصنا ال nuclear medicine، وقلنا ان ال nuclear medicine انا استخدمه للتشخيص، ما عندي اي therapeutical use لحد الان، كله تشخيص فقط، اشخص به. okay، لهنا كمل الفيديو مالتنا، اول فيديو ان شاء الله، ويا رب ان شاء الله تكونوا استفاديتوا، واسف على الاطالة والقصور، ويا رب ان شاء الله التوفيق للجميع.